شداك تمهلي يا فارس شوية، خلي أتودع من حسين الشوفية. أنشدك تمهلي يا فارس شوية، خلي أتودع من حسين الشوفية. أنشدك لا تنتظر والدمع جليل عباس ما وحدنا من الحرام ويا اليتامى من سكينة، من يسألونا يا عم ما يوانا، والله بيد العداد عودنا فضل خادم إلى ما له أكثر، لو طلب روح عضيدة ما تأخر، لكن المرة الأخيرة قال يا مولاي سامحني ما اقدر، وقال يا مولاي سامحني ما اقدر. صح يا سور الحرام حالة انزاعك عريضك ما نسيته، صاح يا سور الحرام قلبي فارته، حالة انزاعك عريضك ما نسيته. انت لنعم الاخو بعدك وفيته، يا سور الحرام قلبي فارته، صاح يا سور الحرام قلبي فارته. حالة انزاعك عظيمك ما نسيته، انا يا ابن وتعلي اللي يحبك ابو علي، انا يا ابن وتعلي اللي يحبك ابو علي. انت لي نعم الاخو بعدك وفيته يا ابو فضل، انت لي نعم الاخو بعدك وفيته. اللي من بعدك حسيني شلون صبره، اللي صيد عن العدو يحمينا خدره، طاقة الدنيا على طوباك ساعة
الدنيا على حوضات صدرة بعدها طيح أخوك كسر ظهرة انت حامل البرقي وبيت حرب معروف من تطب مشرعات وجلها تراها روح
يا عشقها وجه لها انت في قبرك عنا وجه لها راسك بحجري خلى يا ضيوف يا راسك بحجري خلى يا ابن الاطياف لا تشيل عني وتوزن من يخلي راسك بحجرة إذا انصاب أخويا خلّى في محلة والله راسك عندي يغلى راسك بحجري خلّى يا ابني الضياف لا تشيل عني وتبدأ للتراب خلّى والدمع فوق جدود السجاب لسان حال السيدة زينب عليها السلام.